خوتي المغاربه، السلام عليكم مره اخرى. مع فوز في حلقه جديده، فيديو جديد في قناه فيزا انفو تي في. الحمد لله. دائما كنشكركم. هذا دائما البدو ديال الفيديوهات. علاش كنشكر؟ لان كنلقى واحد الدعم من عندكم، من المشاركين ديال القناه، كذلك من المشاهدين، كذلك الناس اللي كيشوفوا مره الفيديو كيهنئوا كيتصلوا. هذا هو اللي كيخليني انني نزيد في العمل ديالي، ونزيد كذلك نجتهد ونجيب الجديد، ونهضر في مواضيع اللي تكون مهمة. انا كنستافد كذلك النقد ديالكم، بعض الانتقادات لقيتها وهي اللي خلاتني انني نصلح الامور ديالي. لان لما كانش النقد ما كتزيدش لقدام. ولا كان الدعم بزاف بالشكر، تقد انك تنسى راسك وتخرج على الموضوع، وتخرج على المحورية ديال الموضوع. لهذا الغرض أنا اليوم ارتأيت أنني نخصص اليوم حلقة مفيدة، وتكون بحال اللي هضرت عليها في واحد الحلقة ديال الرواج ديال البنكة، كيفاش تعاملوا مع الرواج البنكي والرصيد، وكيفاش تعاملوا. لقات واحد الإقبال كبير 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 في الفيديو، لا من المشاهدين القناة، لا من كذلك المشاركين. لقات واحد الدعم كبير. علاش؟ لان كتكون موضوع حساسه وبنادم كيبغي يستافد منها، لان كتكون هي النواه ديال الدوسي ديالو. ودائما انا بعض الخطرات كنختار مواضيع ديال النواه ديال الدوسي. خلينا من داك العماره ديال الاستماره، او ورقه العمل، ولكن النواه اللي كيديوك انك تتكون في الكوميسيون ديال لا نوتيفيكاسيون دو غوفي دو فيزا. تيكونوا بين هاد المواضيع، تيكون الرواج البنكي، تيكون الاقامه ديال تما فين غتمشي. هي هذا الموضوع هذا اللي غنهضروا عليه اليوم. فوقاش كنستافدوا من شهادة الاستقبال، وفوقاش كنستافدوا من حجز في الفندق. شنو هما الايجابيات ديالهم، وشنو هما السلبيات ديالهم، وفوقاش نديروا الريزيرفاسيون دوطيل، وفوقاش ما نديروهاش. وكذلك فوقاش نحتاجوا شهادة الضيافة، وفوقاش ما نحتاجوهاش. لهذا الغرض انا غادي نسبق الاولى، وهي الحجز في الفندق. شنو الايجابيات ديالها؟ نوطيت شي حاجه ديال الحجز في الفندق هنا عندي في الورقه. شنو داك النفع ديال الحجز في الفندق؟ كيعود بالنفع على الاقتصاد المالي الاوروبي. وكذلك تيكون هناك رواج في جميع المجالات، في المجال المواصلات، في الاتصالات، في المجال التجاري، كذلك في المواصلات السلكيه ولا سلكيه. هادو كلهم كيعود عليهم بالنفع هاد الحجز في الفندق. داكشي علاش كيرغموا الواحد يدير الحجز في الفندق، باش كيكون هناك واحد الاقتصاد مالي. ولكن تيكونوا شروط، وخصهم يعرفوا هاد السيد بالضبط بانه غادي لوطيل، وغادي يقوم بهاد الاجراءات د لوطيل. لان كون مشى لوطيل، كون تيكون واحد الدعم اقتصادي كبير كبير كبير، وكيعود بالنفع على ديك الدوله. لهذا هما بعض الخطرات كيديروا واحد البحث في داك الحجز في الفندق. الا الناس اللي كتكون عندهم تقريبا الدوسي بقى مريقل ومقاد مزيان، تيبقى غير داك الاقامه انه فين غيمشي هي اللي تيبقاو يركزوا عليها، وتيكون هو داير ريزيرفاسيون دوطيل. وما كيدوزوليش لا ريزيرفاسيون دوطيل، ما تيقبلوهاش. لان هو تيلقاش كيلقاو ان ديك ريزيرفاسيون وهميه. لان ديجا لوطيل كيعطيهم الاسماء د الناس اللي كانوا مريزيرفين داك النهار، وهو ما كاينش في داك الاسم ديالو تما. دونك هاد السيد هذا ما غاديش لوطيل وما غينفعنا بوالو، ويمكن هو غيقصد شي اتجاه اخر. لهذا الغرض كيديروا ليه الرفو وما كيعطيوش الفيزا. كاينين السلبيات للطالب فيزا ديال صحاب لوطيل. منها ما تيكونش الدوسي ديالو متوازن مع الموارد الماليه ديالو. لان كيدخل واحد لا ريزيرفاسيون دوطيل وما كتكونش عندها واحد التوازن مع الموارد الماليه. بعض الخطرات انا تنعقل مي كانت القنصليه ديال فرنسا. كنت كنلاحظ واحد الحاجه كثيره، هي اللي باش اليوم انا كنهضر لكم على هذا الموضوع ديال لا ريزيرفاسيون دوطيل ولا تيستاسيون داكوي. كنت كنلاحظها، ويمكن الناس دابا اللي كيشوفوا هذا الفيديو يمكن يأيدوني فيها. كانوا الناس كيدخلوا كيديروا لا ريزيرفاسيون دوطيل وكيدخلوا عند النصارى، وكنتي كتدخل عندهم مباشره. ما كانش بحال هكا الشركات كيستقبلوا كيقبطوا من عندك الوراق وتيمشيو كيديروا لهم لا كوميسيون في كونسولا وكيرجعوا لك. لا، من قبل كنتي كتدخل عند هادوك اللي غيعطوك الفيزا. دوك الناس اللي كاينين كتستقبلهم في لي بيرو او اللي في الكيشي، كانوا عباره عن كيشيات شبابيك. وكنتي كتجه عند واحد ولا عند وحده فيهم، وكتحط ليها الدوسي وكتشوف لو دوسي ديالك وكتريتيه، وكتوصل للوقيته ديال لا ريزيرفاسيون دوطيل. شنو كتلقى؟ كتلقى ديك لا ريزيرفاسيون دوطيل ما مناسباش الموارد الماليه ديالك،
وكتعطيك داك الساعه كتعطيك ديك الورقه، ولكن ماشي بحال هاد لا نوتيفيكاسيون اللي كاينين دابا اللي داروا دوك الشركات، ولكن كانت عندهم واحد لا نوتيفيكاسيون ديالهم فيها حتى هي ارقام، وتيكتبوا لك لتحت، كانوا هما كيكتبوا لك لو مونك دو بياس داك الساعه في ديك الوقيته. يعني اش كيكتبوا لك؟ تيكتبوا لك اتيستاسيون داكوي، بغينا اتيستاسيون داكوي، تكون انت مدخل لا ريزيرفاسيون دوطيل، ولكن تيديروا لك اتيستاسيون داكوي، شهاده الضيافه، جيبها لنا عاد نعطيوك الفيزا. دونك داك السيد ملي كيخرج كنشوف لي انا ديك الورقه د لا نوتيفيكاسيون، تنقول لي شنو قالوا لك؟ تيقول لي راه ما قبلولياش لا ريزيرفاسيون دوطيل. علاش ما قبلولكش لا ريزيرفاسيون دوطيل؟ هي لحد الان باقا كتستعمل هذه القضيه وما عمرهم غادي يحبسوها. وداك لا ريزيرفاسيون دوطيل اللي كانوا كيدومونديو هما من قبل، تيقول لك ما بغيناهاش، بغينا لاكوي، مازال لحد الان كيستعمل هذا الشيء. ولا كانوا متفقين ان الناس دابا داروا اتيستاسيون داكوي وعطاوهم الفيزا بلاتيستاسيون داكوي، كتكون فيها لي شونس كثر من ريزيرفاسيون دوطيل. علاش؟ لان هي ديك لاتيستاسيون داكوي كتهز لك 50% ديال لا شارج ديال الموارد الماليه ديالك. يعني ديك 50% اللي غتخسر انت في اوروبا، اللي كيقول لك لا شارج في الكونت بونكير في العمل ديالك، واخا يكون العمل ديالك جديد فيه عام او عامين، هادشي تيقول لك الواحد راه خدا فيزا تيقد ياخذها بلاتيستاسيون داكوي، بشهاده الضيافه. لان علاش كيقول لك شهاده الضيافه؟ لان كتجيبها وتيعرفوك انك قاصد غتقصد داك البلاد. بحال دابا مثلا فرنسا كتصيفط لك، كيصيفط لك شي واحد لاتيستاسيون داكوي، كيصيفطها لك اوتوماتيكمون. انت ملي كتشد ديك لاتيستاسيون داكوي كيعرفوك انك غادي لفرنسا، ما غاتمشيش شي جهه اخرى. وهما شنو كيديروا ملي كيشدوا لاتيستاسيون داكوي؟ كيطيروا لها واحد الكوبون. لا لاحظتوا ان واحد الكوبون تيكون لاصق في لاتيستاسيون داكوي، كيحيدوه في القنصله، تيحيدوا داك الكوبون كيرسلوه للاميري بروفانس من جاتك لاتيستاسيون داكوي. وملي كتوصل به ديك البروفانس، داك السيد اللي مصيفط لك لاتيستاسيون داكوي ما تيقدش يصايب واحده اخرى، لان كيشوفوا ان ديك البروفانس ديك لاتيستاسيون داكوي راه تستعملات. دونك ما يمكنش يدوموندي اتيستاسيون اخرى ويصيفطها لواحد اخر. دونك تيحبسوا ليه على واحد المده، عاد كيصيفط واحده اخرى، لان توصلوا هما بداك الكوبون اللي تدفع في السفاره في المغرب، رسلوا لهم التوصيل ديال ان السيد راه تسلموا منه ديك شهاده الضيافه. وشهاده الضيافه انا كنصح بها الى عند الناس اللي عندهم الناس في اوروبا، بالنسبه للناس اللي عندهم وليدات، عنده المدام اون شارج، هو اللي داير الضمانه لمراتو ودايرها لوليداتو وداير هو لوطيل، تلقاو ان داك لوطيل علاش كيديروا لك في الثمانيه؟ الثمانيه راه لاتيستاسيون داك راه داخله فيها الثمانيه، راه حتى هي من الموارد الماليه ديالك قليله على باش تهز انت داك العائله وديها للوطيل. يعني كون كانت عندك غير لاتيستاسيون داك كنتي غتفوز بالفيزا ويعطيوها لك 100%. لان علاش داروا لك في الثمانيه؟ رفضوا لك وداروا لك في الثمانيه المسائل الماديه كلها عندك مزيانه. علاش داروا لك في الثمانيه وانت اول خطره غتدفع؟ مازال كون دفعتي المره الاولى نقولوا لي داروا لك في الثمانيه ديجا دفعتي في شي قنصليه ولا هادي، ولكن انت كتدفع لا بروميير فوا وكيديروا لك الثمانيه انت ومراتك ووليداتك. علاش داروا لك في الثمانيه؟ دونك انت داك الريزيرفاسيون دوطيل اللي درتي ما مقاداش، ما مناسباش مع لا شارج ديال السفر ديالك. خصك شهاده الضيافه اللي تهز لك الحمل. يعني غتمشي عند داك الاخ، ولا تمشي عند داك الاخت، ولا تمشي عند داك لامي، ولا تمشي عند شي واحد في لافامي. دونك انت راه خصك داك العائله كامله غتجلس في داك الدار، وديك الدار قبل ما تصيفط لاتيستاسيون داك قابله ان تستقبل العائله ديالك. لان قبل ما تعطى لاتيستاسيون داكوي تعطي المساحه ديال المنزل، ويكون واحد البيت خاص بيك انت والزوجه ديالك، ويكون واحد البيت خاص بالاطفال ديالك، ويكون واحد البيت خاص بداك السيد اللي غيستقبلك، ويكون الطواليت مزيانه وتكون كلشي مزيان باش ديك الضيافه دوز على احسن وجه. عاد كيكونفيرميو ليه ديك لاتيستاسيون داكوي وكتصيفط لك. الواحد هنا في المغرب ما تيبغيش يقول انا بغيت نصيفط لاتيستاسيون داكو، غادي نسخسخو، غادي يبقى غادي مسكين طالع في لي فيش دو بي وبدا يدفع داك المسائل ديالو باش يستقبلني. دونك غنعذبو انا، حيت انا لاحظت حتى شي ناس هنا ما كيبغوش يديروا الازعاج لولادهم ولا نسابهم ولا شي واحد في العائله ولا الاصدقاء. تيقول لك السيد خدام وحنا غنقولوا ليه بغينا نجي وصيفطنا لاتيستاسيون داكو، غادي يخلي خدمته غيبقى يتحرك هنا وهنا وهنا. هما كيفضلوا يديروا لا ريزيرفاسيون. مي كيديروا لا ريزيرفاسيون دوطيل تصدق عندهم الروفي. الريزيرفاسيون دوطيل انا نقول لكم فوقاش كتقبل.
لا ريزيرفاسيون دوطيل كتقبل مي كيشوفوهاش كاع الواحد اللي عنده واحد الدخل مادي قوي. راه ديما تنقولها هذه في الفيديو وديما تنعاودها وتنعاودها، اللي عنده دخل مالي قوي راه سوفيزون انه يدير غير لادريس فين غيمشي، شي ادريس ويعطوه الفيزا. ما غايقولوا ليه لا جيب لنا لا ريزيرفاسيون دوطيل لا فينا هي، واخا يقولوها لك الشركه قول لهم غيدفعوا لي الدوسي. مي تيكون عندك شي حاجه وانت عندك الثقه الكامله في الفيزا، تيكون زعما ديك الثقه الزائده هذيك تيكون نيت هو غياخد ماشي مشكل، ولكن كيدير ادريس وكياخد الفيزا. علاش؟ لان عنده دخل. هذاك ما غنحتاجوش انه يجيب لنا لا ريزيرفاسيون دوطيل، هذاك راه مي غيمشي ان شاء الله لفرنسا ولا غيمشي راه باين غادي يمشي للوطيل غيقبطو غادي يشدو بلا ما نقول ليه فين غادي ولا هادي. ولكن ملي تيكون واحد الدخل متوسط داك السيد ضروري يدخل لا ريزيرفاسيون دوطيل ديالو ضروري. حيت علاش؟ كيكون خصهم يقارنوا ليه داك الدخل ديالو مع ديك لا ريزيرفاسيون دوطيل. علاش الواحد كنقول ليه ان لا ريزيرفاسيون دوطيل يحضي معاها وما كاينش شي قنصليه بحال اللي قالوا لي شي ناس. ما كاينش شي قنصليه كتقول لك خص تكون عندك 120 اورو ولا 30 اورو. ما كاينش هاد البلا كاع خارج من القنصليات. الناس الدراري خدامين في القنصليه قالوا لي هاد الهضره، قالوا لي ما كاين، ما كنقولوش حنا خص تكون عندك 130 اورو باش تخسر. لان الناس كيقول لك سمعناها في قنوات شي وحدين تيقولوها، ولكن ما كايناش هاد الهضره هادي. كاين دعم مادي، كاين كونط بونكير كتجيبو، عندك لي مويان سوفيزون انك تخلص داك لوطيل صافي قادر عليه. شحال هادي تنقول لواحد انه ملي تيكون اون شارج وغادي يدير لوطيل، راه شحال من واحد قلتها ليه في لي ميساج وقلتها ليه في الكومونتير، كنت نقول ليه ديما حاول تدفع بوحدك حتى تكسبها بوحدك ودفع لمراتك ودفع. لان علاش؟ كيقول لي انا كنشد كدا وكدا، عندي في الكونت كدا كدا وغندير لوطيل وغندي معايا مراتي ووليداتي. تنقول ليه شوف تيستي بوحدك، لان انا مجرب هادشي، مجرب داك الرفض ومجرب داك لاتيستاسيون داك تيبغيوها ومجرب داك لي غوفي اللي تيكونوا في طايب تجربه بهادشي ديال لي ريزيرفاسيون، فوقاش خصك تدفعها وفوقاش خصك ما تدفعهاش وفوقاش خصك لاتيستاسيون داكوي. لان لاتيستاسيون داكوي كون يعرف الواحد الاهميه ديالها، عندها واحد الاهميه قويه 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 وزوينه بزاف. لاتيستاسيون داكوي تيقول لك انا ما نستعملهاش. لاتيستاسيون داكوي انا عندي من احسن الحاجه اللي يمكن لك تفيدك في الدوسي ديالك بواحد 60 حتى 70%. شتي الناس اللي تيقول لك انا خدمت ضربت 8 شهور في الريجستر كوميرس وضرب عام، هذا كون يدير ريجستر كون يدير اتيستاسيون داكوي غادي تضرب لك النص، غضرب لك داك العام اللي باقي لك انت كتسناه باش تقاد الاوراق، غضربها لك ديك لاتيستاسيون داكوي غادي تنفعك بها بحال خدمتي واحد العام زايد. لان لاتيستاسيون داكوي كتخفف لك النص د الموارد الماليه ديالك في اوروبا. اما الريزيرفاسيون دوطيل تتزيد ليك في لي شارج في اوروبا، كتزيد ليك تيحسبوا لك هما الحساب ديالهم، ماشي الحساب اللي كتسمعوا نتوما في القنوات كيقول لك خصك تكون عندك 120 اورو ولا 30. ما كاينش هاد الهضره، عندهم هما حسابهم خاص. شحال انت غتدخل، شحال غتخسر، شحال هادي. انا براسي ما عرفتش شحال كيطلبوا هما. ما كاينش اللي غادي يجيب لك الاخبار ديال شحال خصهم يكونوا عندك في النهار، ولا سمعتوها هذيك غير مبالغه وبنادم كيزيد فيه وانت كتمشي مع داك الخط 120 اورو 30 اورو. لا، ايطاليا تيقولوها، فرنسا ما كتقولش. ايطاليا كتقول لك خصك تكون 30. ايطاليا دايره ضمانه بنكيه، خصها تكون عندك في ديرها هنا في المغرب، ولا يديرها لك. راه الناس كيعرفوها في ايطاليا ملي كيصيفطوا لانفيتو ولا كيصيفطوا لشي واحد شي دعوه، راه كيديروها ليه عبر البنكه ديالهم، كدوز مع لاسيرونس وكيصايبوا ليه ديك ضمانه بنكيه اللي تقريبا كتكون واحد 33 اورو حتى 30 اورو. هذوك تيعلنوها. اما فرنسا ما كتعلنش، ما كتقولش راه خصك تكون عندك 30 ولا تمشي للوطيل خصك تكون عندك 120 اورو اللي تخسر في النهار. فرنسا كتشوف المسائل ديالك الغلفي بونكير كيفاش مصايب الخدمه. كيماش قلت لكم انا في الوصايه ديالي تنقول لكم الخدمه. الا غدير لوطيل خدم. الا عندك انت بروغرامي غتجيك لاتيستاسيون داكوي ما تنقولكش ما تخدمش، خدم، ولكن واخا تكون الخدمه شويه ناقصه ديك لاتيستاسيون داكوي غتنفعك. وكتنفع حتى الناس اللي عندهم لا شارج، عندهم وليداتهم وعندهم المدام ديالهم جالسه، كتنفعوا لاتيستاسيون داكوي 100%. والناس اللي خدات بالفيزا تقريبا 60% 70% كتاخدها بلاتيستاسيون داكوي. والريزيرفاسيون دوطيل كتطبق على واحد الفئه معينه عندها واحد الدخل استقرار مادي لا متوسط
ولا عالي. المتوسط ما تنقولش استقرار مادي يكون ضعيف شويه، موين، عنده شويه الاقدميه في الخدمه. هادو هما اللي كيتقبلوا لهم لا ريزيرفاسيون دوطيل. وهادو اللي كيدفعوا كيكونوا جداد، عاد خدموا جداد ولا داروا الشركه جديده عاد دارها وضرب عام ولا عامين ودار لوطيل. هادو كيشوفوا لهم كيبقاو بريسيزيو لهم على الخدمه ديالهم. خصك، علاش كنقول لكم الخدمه خدموا بينوا لاكتيفيتي وداك الشيء، حيت غيبقاو يعمقوا لكم في الخدمه ديالكم. عاد كيمشيو لكم للوطيل وكيشوفوا داك لي شارج واش قادين او لا ما قادينش. داك الشيء انا كنعطيكم الايجابيات والسلبيات في الحجز الفندق، وكذلك في ليبرجومون. وحيت العائله كتبغي تسافر وتيكون عندها واحد الدخل متوسط، الفنادق ما كتكونش، ما يقدوش على الفنادق. خصك انت دابا غادي مع العائله ديالك الفنادق تيبقاو يحسبوا لك ديك لا شارج ديالهم شحال نتوما. كتكون انت ومراتك وولدك وبنتك، ويكون حتى ثلاثه ديال الاولاد او جوج د الاولاد او ولد واحد. تيضربوا لكم ديك الحسابات ديال ديك 7 ايام 10 ايام، بالمباتة ديالها، بالاكل ديالها، بالشراء ديالها، بالتنقلات الترونسبور ديالها، في كلشي كالكولي. كيضربوها شحال هكذا. كيشوفوا ليك انت لي غولفي بونكير ديالك واش كدير شي تحركات بهم او ما كديرش بهم تحركات. وكيبقاو يلاحظوا شي ملاحظات وتيقولوا يمكن هذا لا شارج ديالو هذا ما يمكنش. كيديروا الا داروا لك بالثمانية، عارف انهم باغيين لاتيستاسيون داكوي، فين غتمشي عند شي واحد اللي كيدير لك واحد التوازن في داك الفلوس ديالك، ولا عندك داك الشيء جديد وما تيقينش. ولهاد الغرض كنقول لاتيستاسيون داكوي راه حتى هي كتنفع 100%. علاش؟ لان كيعرفوك بعدا قاصد داك البلاد، ما قاصدش شي بلاد اخرى، وغادي عند داك السيد وبالضمانه داك السيد، وعندك كيد تما، لان داك السيد اللي غيخرج معاه غادي يوريك فين تمشي هنا وفين تمشي هنا وفين تمشي هنا وفين تمشي هنا. حافظ فرنسا مزيان وغيساليك فرنسا. واخا انك كتقول غادي لاكو، حتى مول لاكو راه كيعرفوا انه كيدير دي زاشا وكيمشي يشري هنا ويشري هنا. المهم عنده واحد السيد اللي غادي يقيدو في داك البلاد وغادي يوريه فين يمشي وفين يمشي. اما الناس اللي كنصحها انك دير لا ريزيرفاسيون دوطيل، هما لا ريزيرفاسيون دوطيل عارفينك انت ما كاينش تما، وعارفين ان لا ريزيرفاسيون دوطيل. علاش كنقول الناس في الصيف ما يدفعوش بلا ريزيرفاسيون دوطيل؟ حيت الصيف مخصوص لواحد الفئه راه معروفه، كتجي عندهم دي كليون كيديروا لا ريزيرفاسيون دوطيل في داك الصيف. وانت ملي كدير لا ريزيرفاسيون في الصيف، علاش ما كيبغيوها لكش؟ لان ديجا هما كيعرفوا في الصيف لي زوطيل تيكونوا كومبلي، وتتكون هوت سيزون، ولي زوطيل تيكونوا طالعين. وانت جايب اوتيل جايبوا لهم ما عرفت فين مصايبوا في شي اجونس وكذا، وكتقول لهم انا غنبات في داك الاوتيل، ما كيتيقوش بك، تيرفضوا لك. خصك في الصيف الا بغيتي تزاحم مع دوك الناس اللي تيكون عندهم كليان ديالهم وكيعطيهم في الصيف، تكون عندك لاتيستاسيون داكوي وغتاخدها، لان حيدتي من لي زوطيل ومشيتي لواحد الدار. لهادشي علاش كنقول لكم انا في الصيف الناس اللي كانوا كيرفضوا لهم في الصيف وكانت عندهم ليبرجمون كون خداوها، ولكن يكون عندهم داك الاكتفاء في داروا لهم في الثمانية. دونك راه عندهم مشكل غير في الإقامة، حيت الثمانية 100% إقامة. كتكون الإقامة لا غيدفع أول خطرة. أما لا فايت دافع لشي دولة وبغى يعاود عاوتاني لهادي وداروا لك الثمانية، تيكونوا هما كيكونوا جوج ديال الشكوك. تيكون الشك الأول أنك دفعتي لداك الدولة يمكن غتمشي ليها، والشك الثاني تيكون انهم ما بان ليهمش انهم داك لوطيل غادي يتكاد مع الميزانيه ديالك انت تما. خصك شي حاجه اللي الدعم ديالها باش نعطوك الفيزا. هما ما غايقولوا لكش بغينا البيرجمون، حيت كانوا كيكتبوها شحال هادي، دابا ما تيكتبوهاش. ولكن انت خصك تقلب ان لاتيستاسيون داكوي راها مهمه. هذا علاش الناس بزاف ملي كتقول لهم لاتيستاسيون كيتيقول لك ما عندنا حتى واحد تما اللي يصيفط لنا وكي غنديروا. وهما سمحوا بهذه ديال لا ريزيرفاسيون دوطيل، ولكن لا ريزيرفاسيون دوطيل عندها وقتها، عندها ايامات الربيع، عندها ايامات شهر 3 شهر 2 شهر 11. هادو كلهم لوطيلات كيتمشاو. ولكن اين فوا كيدخل شهر 5 شهر 6 ابتداء من شهر 6 لي زوطيل تينقصوا، ما تيبقاوش يقبلوا بلوطيل لواحد الفئه اللي كيكون عندهم الدخل المتوسط. كيوليو يركزوا على البيرجمون، زيارات عائليه هذيك تما في كتقبل في الصيف. لهذا انا درت هذا البروغرام هذا خاص الناس ديال لا ريزيرفاسيون دوطيل، فوقاش يدفعوها وفوقاش ما يدفعوهاش.
ويحاولوا انهم هاد لي ريزيرفاسيون دوطيل يبقاو يتاكدوا منهم ويزيدوا يتاكدوا انها كونفيرمي، ما تخسر والو. مي غدير لا ريزيرفاسيون دوطيل فشي اجونس ولا غادي يديرها لك شي واحد، ما غتخسر والو. فيها لو نيميرو التليفون، لا ما كانش فيها نيميرو التليفون بلا ما تاخذها وبلا ما تريزيرفيها. نيميرو التليفون ما تخسر والو. المكالمات الحمد لله الدوليه دابا ولات رخيصه، ما غتفوتلكش 5 دراهم في المكالمه، تهضر حتى 3 دقائق ولا 5 دقائق وتهضر مع دوك الناس. راه كيهضروا بالفرنسيه، ولا عطي لشي واحد كيهضر بالفرنسيه وقول له اخويا ها سميتي، ها كنيتي، ها النيميرو ديال التليفون، عيط لي اخويا لهاد لوطيل وقول لهم انا راه مريزيرفي من لا دات في لا دات. كتكون نيميرو دو كونفيرماسيون عطيه ليهم حتى هما باش يسهلوا عليك الجبيد ديالك انك كاين تما. المدينه، الو انا سميتي كدا كدا، عندي واحد لا ريزيرفاسيون، جو فو سافوار اسكي لي كونفيرمي او نو. ما تخسر والو. يقول لك هاتون مسيو غادي فرابي، يقول لك مسيو كدا كدا، انت ما عندناش في لا ليست هنا. هنا انت تاكدتي انها ما كاينش انت وما كاينه وماشي كونفيرمي وماشي مزيانه. الا قال لك انت كاين، دونك ديك لا ريزيرفاسيون راها مزيانه، ما تخسر والو. 5 دراهم ما تعقش عليها. انت كتخلص 1000 درهم في الشركه وتبقى تشرط على 5 دراهم ولا 10 دراهم. شد لا ريزيرفاسيون. شحال من واحد كنقولها ليه، كنقول ليه شد لا ريزيرفاسيون ديالك، عيط ليهم، لقيتي دفعها ما لقيتيش حيدها عليك. وحيد عليك، حيدتي واحد الموتيف بعدا، حيدتي واحد الدبانه كما كيقولوا من الاوراق، تهنيتي ويبقاو لك دوك الوريقات الاخرين باش تبقى عرفت انت الا ما كان والو كتعرفها راه ماشي من لوطيل. وكيبقى دوك الوراق الاخرين هما اللي قد يكون منهم شي حاجه. المهم الواحد كينقي شويه بشويه حتى كيلقى المجموعه د الملف ديالو تكون مصايبه. لهذا انا درت لكم هذا البرنامج اليوم ديال الفيديو ديال اليوم، خاص بالريزيرفاسيون، خاص بلاطيستاسيون داكوي. كنتمنى هذا الفيديو يكون رقكم وعجبكم، وكنتمنى انكم تبارطاجيو لان مهم فوقاش ديروا لا ريزيرفاسيون دوطيل وفوقاش ديروا لاطيستاسيون داكوي. الا عندكم راه من الاحسن، راه كتنفع ماشي غير في فرنسا، في هولندا، في بلجيكا، في هادي. وكنصح الناس الا بغات دير واحد القضيه كذلك في لا ريزيرفاسيون تبقى تعطي لو بلون دو فواياج بحال اللي كدير النمسا وبلجيكا كيطلبوا ان بلون. شنو هو ان بلون؟ ملي كدير لا ريزيرفاسيون دوطيل تتعطيهم لو بلون ديال ديك 7 ايام ولا 5 ايام، شنو غدير في داك الخمس ايام، تتكتبها مانيسكريت، تدير واحد دوموند وكتنفع ومزيانه. كدير بحال دابا عطاوها لك، بحال دابا بلجيكا والنمسا كيطلبوها. انا واخا ما يطلبوهاش نصايبها، واخا طلبها ليا ما طلبها لياش فرنسا ولا المانيا، نصايب داك لو بلون مزيان. ملي كتجمع انت اوراق الخدمه ديالك وكدير لا ريزيرفاسيون دوطيل، بحال دابا مشيتي شي مدينه سياحيه او كذا، كتقبض داك لو بلون في مانيسكريت وكتبقى تكتب انا غنمشي النهار الاولاني كذا كذا، غنمشي نزور واحد البلاصه كذا، العشيه غنمشي، بحال كتعطي لو بروغرام ديال داك لو فواياج ديالك، بحال انت داير واحد الفواياج اورغانيزي لنفسك انت، ما دايروش مع الناس، دايرو غير لنفسك. كتحط البروغرام كتحطو ليهم، بحال دابا لا بلجيك بحال النمسا هادو كلهم تيبغيو ان بلون ديال داك لو فواياج اللي غدير. انا نديرو واخا ما كطلبوش لا فرنسا ولا المان ولا الايطالي، ندير داك لو بلون ما نخسر والو. 7 جور ديالي شنو غندير في روما، 7 جور ديالي شنو غندير في بوردو ولا مونبوليي، 7 جور ديالي فين غنديرها في بروكسل ولا في بروج، 7 جور ديالي غادي نديرها في برلين ولا فرانكفورت ولا دوسلدورف، 7 جور ديالي نديرها في امستردام ولا روتردام ولا في اوتريخت ولا في اي بلاصه. المهم انت ما تخسر ديالك، غديرها في 7 جور ديالك ودير بلون ديال لو فواياج. وها انت بغا هو هذاك ما بغاوش، المهم انت داير اللي عليك وداير ديك السبع ايام كيفاش تقضيها، باش كيكون واحد لو فواياج اورغانيزي دايرو غير لنفسك، وعارفين فين غتمشي وعارف الاثارات، وكتبتي لهم غندوز هنا وغندوز هنا وغندوز هنا وغنتسارى هنا وغندوز هنا. هادي مزيانه وكتفيد صحاب لا ريزيرفاسيون دوطيل. راه هما بعض الخطرات كتزيد غير شي كيما تيقولوا تويشيات تزيدهم على الدوسي، انت كيبان لك ما عندهم نفع ولكن عندهم واحد النفع كبير بالنسبه لهم. هما تيقول لك هذا قدر لنا البلاد وكتب لنا المونيمون باغي يمشي يشوف. هادو كلهم تينفعوا في الدوسي. هادو بالنسبه لا ريزيرفاسيون دوطيل. بالنسبه ليبرجمون الا قدوا انه يصيفطوا لهم، غير هما يتغاداو على النصارى. ما تكونش نصرانيه كما قلت، تكون نصرانيه صغيره مصيفطه ليك، ولا يكون شي نصراني مصيفط ليك ولا هادي. راه هما هادوك النصارى كيشكو، تيقولوا هذا جيل عنده يمكن اختو هو كيعرفها ولا هي مصيفطه ليه غادي يتزوج بها. المهم الاحسن يكون ولد بلادك هو اللي مصيفط ليك، واخا صاحبك، واخا اللهم ولد بلادك ولا براني، لان براني تيكون عندهم شكوك
وديجا قلتها. هي اللي كيديروا لك في موتيف ناف، تيديروا لك ناف تيقول لك غتمشي لتما واخا بالبرج مصيفط لك نصراني ما يعطيوكش. كيعطيو في حالات، يعطيو الناس الكبار، وهادو هما اللي كيعطوهم بالنصارى واخا يكونوا صغار، تيقولوا يمكن معرفه كانوا كيجيو عندهم من المغرب، تيعطيو غير الناس الكبار بهم. خوتي كنتمنى لكم الخير والاحسان في العمل ديالكم في جميع المجالات. كنتمنى ان هذا الفيديو عجبكم، بارطاجيو الناس باش يعرفوا شنو كاين في المستقبل الا كانوا غيوجدوا الملف ديالهم. كنشكركم بزاف ونتمنى لكم الخير واحسان، وكنوعدكم انه لي فيديو جايين غيكونوا مواضيع كذلك بحال هذا الشكل اللي درت، مواضيع حساسه وعندها واحد النواة قوي في الدوسي ديالكم. كنتمنى لكم غير الخير. مع السلامه، كنتم مع فوز في قناه فيزا انفو تي في. الى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله.